هذه إحصائيات الشوط الأول بالنسبة لمباراة يوفي والريال مدريد. عنده شيء خفيف بسيط حابب أحكيه، ممكن يغضب جماعة ريال مدريد، ولكن هذه حقيقة يجب أن نتكلم بها. شخصيا وبشكل عام المدريدي كان متوقع أن يكون أداء الريال مدريد بهاي المرحلة مختلف تماما، نظرا لأنه احنا غيرنا مدرب يدعى تشابي ألونسو، وشفناه مع باير ليفركوزن كيف ممكن يلعب بطريقة مختلفة عن يلي عم يلعب فيها حاليا. طبعا ممكن ينهي المباراة بانتصار وبنتيجة عريضة، وممكن يربح الكلاسيكو برضو، وممكن يخرب الدنيا على ليفربول، ولكن من حيث الأداء، من حيث شكل الفريق، أنا شخصيا كنت متوقع شيء أفضل. يعني مو طبيعي أنت تفوت الكرة لداخل ال 16، في أغلب مبارياتك تحتاج فوق 45 ثانية، وفي مباراة اليوم فوق ال 60 ثانية لتدخل الكرة منطقة ال 16. هذا الشيء عار على الريال مدريد. انت عم تلعب امام فريق متكتل دفاعيا، انا فهمان هذا الشيء، ولكن في عندك بطء بتحضير هجمي، بطء بالاستلام والتسليم. اللهم تستثني اردا جولير، بس اردا جولير، الباقي كله بوقف على كرته بيرفع راسه يمين شمال. لاعب كرة القدم انا هذا اللي تعلمته، هذا اللي بعرفه، قبل ما توصل له الكرة بيكون عرفان شو الخطوة الثانية اللي بده يعملها.